السلام عليكم ومرحبا بكم مع مطبخ وتدابير أم راجا. اليوم راح ندير معكم وصفة الدجاج المحمر، وإن شاء الله تعجبكم لاغوسات اللي درتها معكم. عندي دجاج تاعي قطعته على نص، دجاجة صغيرة، الزيت، فلفل أحمر، فلفل كحل، سكنجبير، توابل دجاج، بصل والملح. نتفضلوا. في المقلاة تاعي نحط مغرف زبدة ونخليها مع شويه زيت ونخليها على نار قليله. نحط الدجاجه تاعي تتقلى ونقص النار، ندير البصل والملح والفلفل الكحل وخليها تقلى على نار قليله. نروح نوجد لا مارينا تاعي اللي هي مغرف صغيره تاع لا موتارد، مغرف كريم فريش، 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون وعصرة قارص، الملح، الفلفل الكحل والكركم وتوابل الدجاج والزنجبيل والعكري والثوم. كل واحد كيف كان اللي حيب يديرها المعدنوس. ونروح نشوف الدجاجه تاعي اللي غطيت عليها. الدجاجه تاعي راهي طابت وطلقت شويه تاع الماء، حاجه مليحه. لاصوص هذيك نسحقوها. نروح نحي الدجاجه تاعي، نحطها في البلا مدهون بالزبده وندير لها لاصوص تاع لا ماريناد اللي كنت وجدتها معكم، ونحطها طيب. كي طيب نقدموها في صحن التقديم، والى الملتقى ان شاء الله، وشهية طيبة.